السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشباب، شو الأخبار، شو الأمور؟ welcome back. سامحونا عطلنا عليكم شوي نتيجة شوية انشغالات، لكن anyways back to the game إن شاء الله. So without further ado زي ما تعودنا we're gonna to do like a quick recap على الكلمات اللي اخذناهم المرة اللي فاتت. اوكي، فالكلمات كانوا بسيطات ما فيهمش مشكلة، ف ناخذهم بشكل سريع بعدين نخش في كلمات اليوم ان شاء الله. فاول كلمه كانت behemoth او behemoth اللي تعني شيء massive gigantic كبير ضخم. كلمه ثانيه كانت symbol رمز. indomitable الذي لا يمكن قهره، يعني you cannot conquer it. undefeatable هي نفسها. الكلمه الرابعه كانت doomed هالك او الهلاك، او جاي من doomsday زي ما قلنا، او judgment day او the hereafter something like that. الكلمة الخامسة susceptible عرضة، prone to أو عرضة لشيء أو متعرض لشيء. coalesce إنه يندمج، to join, to combine, to merge something like that. الكلمة السابعة frigid تعني very cold. الكلمة اللي بعدها perished اللي هو يتوفى أو ينتهي أو يموت. السنتنس اللي بعدها owing to the fact that نتيجة إلى hence أو therefore أو because. الكلمة الرابعة كانت tragic اللي تعني جاي من tragedy مأساوي أو تراجيديا. Alright, so okay, so let's start today's words or today's vocabularies ونشوف القصة هذه إن شاء الله. Alright, so كلمات اليوم نبدأ فيهم 10 شرح سريع، وبعدين نشوف الجمل، وبعدين القطعة، وبعدين في هيك idiom phrasal verb في الأخير إن شاء الله. Alright, so الكلمة الأولى precipitate اللي هي verb هنا، لأن لو noun تنطق precipitate. precipitate خدناها قبل، هي يعني تساقط الأمطار precipitation أو ترسب، لكن هنا تعني to cause أو يعني to happen. عرفت؟ فاحنا في الطب عندنا مثلا يقول لك مثلا IV fluids can precipitate heart failure or overload can precipitate heart failure. can cause بكل بساطة إنه يسبب، precipitate يعني تسبب بكل بساطة يعني. number 2 جاية من abolition اللي هي abolitionist. abolitionist اللي هو المنادي بإبطال شيء معين. abolition اللي هي نفي أو إبطال قانون أو slavery أو أي شيء زي هيك. فالabolitionist هذا المنادي بإبطال شيء معين، عادة شخصيات تاريخية عادة يعني. كلمة تانية cease زي cease fire، إيقاف وقف إطلاق النار، يعني وقف إطلاق النار cease fire، فcease. alright. الكلمة الرابعة label هنا verb، لكن هي نفسها تمشي verb و noun. label هو الحاجة لما تحطها على مثلا زمان ايامات الأشرطة الفيديو تحط الليبل عليها، أو كان عندك CD تحط الليبل من أو الملف تحط عليه ليبل من برا، أو إنك أنت to label somebody إنك تسميه، تعطيه اسم وتعطيه لقب to label. alright. الكلمة الخامسة immoral غير أخلاقي، ما تحتاج الشرح، عكسها moral. طبعا moral أخلاقي، morality أخلاقيات أو الأخلاق. immorality اللي هي لا أخلاقية، وimmoral لا أخلاقي. inflame يعني جاية من نار وهيك، فهي to make somebody angry، إنك أنت تخلي شخص يتكنطع. anathema ما فيهاش ترجمة هيك واضحة، فلكن هي ديما تعني الشيء اللي أنت يعني تنفر منه أو تبغضه يعني، فزي تو يعني. اوكي. الكلمة السابعة proposition اقتراح، زي suggestion قريبة منها. so I have a proposition تقدر تقول اقتراح أو فكرة أو هيك. الكلمة التاسعة vocabulary التاسع antipathy اشمئزاز أو الكراهية أو الهوستيليتي أو الهيترد towards somebody أو towards something. تعالوا نشوفوا كيف أفضل استخدام لها antipathy. الكلمة العاشرة secession إنك أنت تنفصل ببلاد معينة أو تنفصل عن مكان معين، secession. alright. number 1 فقال لك Farouk's idea of dropping out of university before graduating is something to his parents. يعني الفكرة هذه إنه هو يطلع من الجامعة dropping out من الجامعة. الفكرة هذه شنو يعني؟ مبغوضة جدا أو مكروهة من قبل his parents. so is anathema to his parents. okay.
Number 2, when it comes to soccer, there has always been great something between Brazil and Argentina. يعني في الكورة بس شن بيناتهم الزوز هادو الغالب بيناتهم antipathy. antipathy فزي ما قلنا يعني السينونيم ليها أقرب حاجة شني hostility، يعني كراهية hostile. لما يقولك hostile شيء يعني عدواني aggressive أو hostile. اوكي نرجع فزي تو فحتكون في antipathy between Brazil and Argentina. Alright, number 3, in many ways Martin Luther King was an something trying to emancipate خذناها اللي هي التحرير أو العتق يعني العبيد يعني slaveries, to emancipate blacks from white discrimination اللي هي التمييز العنصري racial discrimination. alright in many ways Martin Luther King هذا اللي هو اللي يعني كان يعني المنادي بإبطال الأمور هذه was an abolitionist trying to emancipate blacks from white discrimination. alright, number 4, sorry but I think that Fernando's latest something for reducing the number of working hours per week is not feasible. أكيد حيكون اقتراح عمك فرناندو هذا فشني propositions for latest proposition for reducing يبي ينقص ساعات العمل ما كانش مظبوط. feasible حلو هذه الكلمة اللي هي بكل بساطة تعني عملي أو doable. feasible هي نفسها راهو يعني مجرد شو اسمه مجرد synonym feasible هي نفسها practical أو doable. okay number 5, the idea that the government doesn't provide free public health insurance for everyone is something to many Americans. فخير الفكرة هذه غير أخلاقية immoral إنك أنت ما تقدمش health insurance to everybody. هذه عندهم مشكلة أنت أوباما كير مع أوباما كير فراك تتلخبط بين طبعا زي ما قلنا الناون متاعها immorality راك تتلخبط مع immortality. immortality للخلود يعني immortal شخص ما يموتش immortal eternity حتى eternity تمشي اللي هي الأبدية اللي يحب الكلمات الأدبية هذه to eternity عادي يقولك to eternity إلى الأبد أو إلى الأبدية. immorality اللا أخلاقية immortality عدم الفناء أو إن إنسان ما يموتش immortal. أوكي immoral تقدر تستخدمها حتى تقدر تقول it's immoral to steal from somebody أو تقدر تقول there's nothing immoral about wanting to earn more أو تقدر تقول the immorality of war لا أخلاقية الحرب. فتقدر تستخدمها في عدة تركين الصراحة. okay alright okay وين وصلنا؟ okay فالفكرة هذه ما كانتش immoral to many Americans أو تقدر تقول is anathema to many Americans فكرة مكروهة. okay number 6, when she was in high school Elizabeth's friends something her a genius because she had such an astounding mind for numbers. فشني أكيد they labeled her. okay so Elizabeth's friends labeled her سموها a genius. okay عبقرية يعني أو okay so number 7, what something the fight between Al and Chrissy so they seemed so happy. شن صار بيناتهم so what precipitated the fight between Al and Chrissy. شني يعني what happened عرفت كيف شن ما الذي أدى إلى. okay number 8, in the 1970s
many French-speaking inhabitants of the province of Quebec shared the same dream semicolon something from Canada. فمن يومهم يبوا ينفصلوا عندهم separates هم فعشان يبوا secession from Canada. secession هي نفسها separation يعني عرفت كيف. داروا في على المنطقة 95 في كلمة مهمة انك انت تعرفها. داروا استفتاء. اللي بيعرف كلمة استفتاء يقول referendum. داروا استفتاء كبير. 52% صوتوا لا، او 51% صوتوا لا، و49 يبوا ايه يعني. قاعدين لتوا متحسرين عليهم. فالريفرندم استفتاء شعبي لحاجة كبيرة. Okay. Number 9, the loud music in the apartment next door has finally الحمد لله ceased. وقفت. زي ceasefire. زي ما قلنا ceasefire تلقاها ديما في الأخبار. ceasefire هي وقف إطلاق النار. في كلمة تانية truce هدنة. عرفت كيف؟ ديما تلقى مربوطات مع بعض. truce. Okay. Number 10 آخر حاجة. In 1765 the introduction of the Stamp Act, a direct فيها نطقين, a direct tax on printed material and imposed on the American colonies by the British Parliament. يعني نوع من الضرائب، ما ضرائب only something American for the British. فشن هذا القانون بتاع الضرائب اللي داروه الإنجليز، فأكيد only inflamed يعني خلى الأمريكان يشتاطون غضبا. inflamed American أو زاد أو خلى الأمريكان antipathy for the British. عرفت كيف؟ خلى الكراهية الأمريكان للبريطانيين تزيد بشكل غير عادي. only inflamed American for the British. اوكي. فخلاص نشوف القطعة الأخيرة وعندنا كلمتين في الأخير وخلاص. فقال لك in 1860 the northern abolitionist proposition that owning slaves was immoral. في 1860 abolitionist اللي هم في الشمال في الولايات الشمالية من أمريكا اقترحوا أن معاش يبوا slaves والموضوع غير أخلاقي immoral and that it should cease. الموضوع هذا كان was anathema to southern slave owning states زي تكساس وكاليفورنيا وفلوريدا وجماعة هذوكا who viewed slavery as a legal right based on state, not federal law. The election of Abraham Lincoln, whom the South labeled an abolitionist, only inflamed southern antipathy to the North and precipitated the secession of the southern states. خلاص استقلوا أو انفصلوا في جرة موضوع الرق هذا أو slavery، وبالتالي يعني يخشوا في الcivil war زي ما عارفين. كيف أستخدم لكم 10 كلمات اللي هنا؟ فأنا عندي حتى كلمتين هيك يعني بالزيادة سهلات ما فيهمش مشكلة. زوز ليهم علاقة بالكلاود. فلما يقولك واحد يقولك I feel like I'm on client number 9 فدي ما يقصد بها very happy. فكان قابلاتك cloud number 9 احنا درنا هيك number 9 او client number 9 زي تو. فتاني هذه extremely happy انك انت على السحابة التاسعة فرحان جدا. cloud number 9 extremely happy. speaking of cloud ممكن كذلك نستخدمه يقولك every cloud has a silver lining. يعني كل silver lining كل يعني سحابة ملبدة بالغيوم أكيد في فصلها الخير. فعلى أساس أن كل تراجيديا أو كل calamity ممكن تصير لك في حياتك ممكن فيها الخير وفيها يعني البشائر إن شاء الله. أوكي. فهذا هيك كلمتين. فcloud number 9
و every يعني هو saying أكتر منه idiom أو phrasal verb. يعني يستخدموا فيها هلبة في الأفلام والمسلسلات تسمعها، يقولك every cloud has a silver lining. أوكي، فهذه كلمات اليوم. مشكورين جميعا، بارك الله فيكم، بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.